مأساتي، يا لمأساتي، أين خيراتي؟ أين ثرواتي؟ هذا الإنسان دوما شرهان، أخذ الطاقة وترك الدخان. من فوق أراك يا مسكينة، صفراء فقيرة وحزينة، تفذ منك النفط والفحم والغاز، وصرت عجوزا على عكاز. لا تنسوا أيضا مأساك الماء، صار شحيحا ضاع هباء، حياة الأرض صارت صعبة، سيأتي يوم فلا نجد شربة. يكفي يكفي من البكاء، هاتوا حلا في الأثناء. حسنا، أنا الشمس أقول للإنسان أنه هو المسؤول. ها قد أتيت لتحاسبوني، أنا بريء فلا تدينوني. هذه آلات وتجهيزات نعتمدها، وإذا لم نزودها بالطاقة سنفقدها. لا عليك أيها الإنسان الصغير، سأرسل لك من الطاقة المتجددة الكثير. فدع للأرض طاقتها لتستريح، واستمتع بطاقتي وبالعيش المريح. ستهب الريح في السهول والجبال، فأعترض هبوبها بمراوح الثقال، وأعطيكم طاقة كهربائية لا تنفذ ما بقيت الكرة الأرضية. هذا حل يوفر علي الطاقة، فشكراً للشمس والهواء رمز الصداقة. فهيا أيها الإنسان، هيا يا إنسان هيا، نتحكم في الطاقة سوياً.